شوفوا لي اني وين؟ اني يم الساحر العراقي بشير عامر. تعالوا وياي. انت ايش تسوي هنا؟ انت شو مسوي بالعالم؟ هلو شمس. انت شو أهلاً. مسوي بالعالم؟ شو مسوي؟ شو مسوي مخبلهم مسودنهم؟ لا، بعدنا هذا كله اللي يشوفوه خدع بصريه، بس الايام سوي لنا الجاية بالله شيء؟ راح تكون سحر حقيقي. يعني شنو اسوي لك مثلا؟ شنو بال curl؟ اوبا. طلع. شنو okay. هذا؟ ثبتي ثبتي الكاميرا، نسوي لك. يلا. طيب، شوف الرجال، هذا الكرت. خلصت القلبي. ركز بقى. صار بيس. ناخذ باكيت ورق لعب واحد. هذا باكيت ورق لعب من شركة Bicycle Rider Pack، واحد من اشهر ورق بالعالم. اختار رقم من 1 ل 100. 50. 50. شوف، ركز بقى، 1، 2. يما اسم الله. ليش اسم الله؟ ايش طلعت ترديهم؟ ايه.